سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس؟ كلشي لاباس؟ اليوم غادي نوريكم كيفاش تلصقوا لي فوزونغل في الدار وكيفاش تخدموهم باش يعطيوكم واحد الريزولطا. زعما ما غاديش نقول ناتوريل مي يعطيكم ان جولي ريزولطا، حيت لي فوزونغ سي با ناتوريل. دونك غادي تختاروا لي ديمونسيون، غادي تختاروا لي زونغل لي غاي يجيو مع الضفر ديالكم. فو باك سا ديباس ترو. انا الضفر راني كلهم قطعتهم. الوغ غادي ناخدو لاكول، عندي هاد الكولا، غنحتاجو لا ليم الرقيقه فوالا ولا ليم الغليظه اللي فيها لي دو فاسيت الرطبه والحرشه، وغنحتاجو ان بوليسوار. فوالا هادو كلهم كنت خديتهم سوغ امازون بريميوم. فوالا دونك نبداو على بركه الله. انا غادي نوريكم سوغ اون سول مان. ما ديروش اللصقه بزاف، فو با فريمون ابوزي في لاكول، وحاولوا ديروها الوسط، ما ديروهاش في الجدر ديال الضفر باش ما تقيسش لكم لا نيسونس ديال لونغل ديالكم، حيت سينو غيمرض. فوالا regardez bien. هوب لا فوالا كتبقاو موركين واحد شويه، با ترو فور، غير واحد شويه، وتخليوه يلصق بوحدو. انا هذا ما لصقش، خصني نزيد ليه الكولا. الوغ دونك نبقاو مركين عليه واحد شويه لو طون باش يلصق. فوالا ها هو لصق. فوالا خليو هذا يلصق. اون باس او دوزيام. هنا درت نمره 9 دونك غير خصني نمره 8. Mais je pense que ça c'est le numéro 8. Oui. فوالا خص فريمون الضفر يكون قد الضفر ديالكم باش ما يجيش هداك الشيء فلاغرون. فوالا دونك باغي غنجيو ما نوصلوهش بزاف للجدر باش ما يقيسش لينا لا نيسونس ديال لونغل، باش ما يمرضش لينا لونغل ديالنا. فوالا كتبقاو مركين واحد شويه لو طون باش يلصق. فوالا فوالا دونك هنا درنا 8 دونك خصني لو نيميرو 7. فوالا ها هو لو نيميرو 7. باغي اون va faire la même chose. كولا الوسط، دو توت فاصون شغل نوريكو عليها راه غتسيل. فوالا بقاو موركين واحد شويه لو طون باش تلصق الكولا. الو فوالا ها هو الضفر الثالث. انا عندي هذا الضفر شويه قد هذا، دونك غادي ندير نفس لو نيميرو 7. ها هو باغي جو فير لا ميم شوز. خصكم ديروا الكولا ديال الضفر، ما ديروش هذيك الكولا العاديه حيت كتخرج على الضفر.
كتخسروا. الو دونك كتسناو عليهم يلصقوا فريمون، توركوا عليهم واحد شويه باش يلصقوا كوريكتومون. وهنا غادي ندير نيميرو 4 حيت على حسب عاوتاني لا فورم ديال الضفر ديالكم، لا فورم ناتوريل. انا عندي شويه هادوك صغار بارابور للضفر الكبير. الوغ كتبقاو مروركين عليه واحد شويه لو طون باش يلصق. الوغ فوالا هما لصقوا، نقلبوهم كلهم، نصبروا عليهم واحد شويه يلصقوا عاد نبردوهم. دونك انا غادي نبدا بهذا الاولاني، نسدو الكولا ديالنا حيت الكولا مع البرد كتنشف. الوغ غادي تبداو تبردوهم من هنا الجناب. الوغ خصنا المقص ديال الضفر ميتا، حيت انا كنقصهم ما تنخليهمش طوال بحال هكا، كنقطعوهم واحد شويه. هذيك البلاصه اللي فيها النمره كتحيدوها. فوالا انا تنقطعهم كاري. الوغ المقص ديال الضفر عادي يكون شويه عريض بحال هذا كبير، لارجومون سوفيزون. فوالا دو توت فاصون غنبردوهم. دونك دابا غادي نبداو نبردوهم. نبردوهم مزيان من الجناب. هذه الا ما كانتش حرشه بزاف ناخذ الحرشه، غادي نحرشها كاع. فوالا سي انكور ميو. نحاولو نحيدو داكشي اللي داخل، داك التفرتيت اللي تيدخل داخل. الوغ انا كندير واحد القضيه سيكو كنبردهم حتى من الفوق. ماشي بالجهه الحرشه، بالجهه الرطبه، حيت ابخي غادي ندير لهم البوليسوار دو توت فاصون. باش تحيدو من داك لاسبي بلاستيك ما يبقاش. الوغ دونك هذا بردتو. دونك ناخذ البوليسوار ونحكو بالبوليسوار ديالي باش ما يبقى فيه حتى شي حاجه ماشي هي هذه. وهادشي غادي نحيدو كومسا جيت لا بلاص. الوغ فوالا
الوغ ندوزو للضفر الثاني. نفس الطريقه غادي نبردوه من الجناب مزيان بلا ليم الحرشه. دابا غنجي نبردو من الفوق. فوالا مكيبانوش بانهم ملصقين، باش كتبردوهم ببوليسواغ وبلا ليم رطبه من الفوق تيبانو فحال ديالكم. الوغ نكملو على هاد الطريقه. شفتوا الفرق بين هذا اللي بردتو وهذا اللي ما مبرودش؟ هذا تيبان ملصق، هذا ما تيبانش ملصق. انا كنحاول نديرهم كاري. حيدو دوك الشوائب اللي زايدين. انا هانتوما شفتوا تيبانو فحال ديالكم. الوغ نكملو على هاد الطريقه حتى نساليو كاع الضفار. فوالا باش بردوهم مزيان. فوالا من بعد غادي نقيوهم شويه بديسولفون. الوغ نكملو الضفر الاخراني. انا كنقطعهم بالمقص كاري باش يجيوني ساهلين الا بغيت ندير لا فورم كاري.
بعضهم من الجناب هنا في الجدر باش ما يبانوش طخو بومبي. هادو يصلحوا للبنات اللي ما كيطوالوش فيهم الضفار كاع، وبغاو غير زعما شويه ديال الضفار باش يديروا فخانش دي تروك ان بتي فيرني دو طون ان طون. الوغ دابا غادي نمسحوهم بالديسولفون باش نحيدو كاع هاد لا بوسيير. فوالا نبقاو شويه د البلاصه ناخدو ان تروك. الوغ فوالا فوالا دونك دابا عاد نقدروا نديروا ليهم شي ان فيرني ولا بون. انا غنوريكم ديروا اون فرانش. الوغ يا من اون فرانش حسن تكون عندكم هاد الشيته رقيقه دو بريفيرونس. سي بلو براتيك. كتجي ساهله. انا دوزت شويه من هنا زدت غنعاودها. دونك نديرو خط بحال هكا. دابا مع لا كاميرا جي دو مال باش نبين لكم سي با ايفيدون. جيسبيغ كيبان لكم شنو كندير. فوالا خليو عندكم ان باطوني يكون فيه القطن. فوالا ان باطوني كوم سا كنديرو فيه القطن الفوق يكون في ان بيبي دو ديسولفون باش اشاك فوا نقيو بيه الضفر ديالكم. فوالا دابا الضفر الثاني
فوالا. ندوزو لو troisième angle. نمشي خصكم ليه الخاطر، يكون عندكم الخاطر ديال تو سكي مانيكور بيديكور فيرني، خاص الخاطر اي لا كونسونطراسيون. سينا يقدر الريزولطا ما يعجبكمش وتعاودوا كلشي من الاول، ماشي ما درناه. الو نقي هذا، عاد ندوز نطفي الكبير بما تنشف شويه. دونك نحيدو هادشي من هنا، نقيو الجناب. فوالا ندوزو للطفل الكبير. واش تيبان لكم ولا لا؟ انا درتها غليظه لافخاش حيت الضفر خليتهم شويه طوال، ما قصر ما طوال، دونك بين وبين. فوالا دونك نخليو هاد نشف شويه ونرجعو نديرو لابخي فرانش. فين حطيت لابخي فرانش؟ ها هي. فوالا انا كنستعمل دي فيرني فريمون با شير على بورتي دو تو الموند. ما تاخدوش الشيتا تكون عامره بزاف، تكون فيها بحال هكا. فوالا حاولوا ما امكن ندوزوها على لونغل كله بلا ما نقيسو الجناب ولا لي كوتيكول. انا ديجا فايت ليا وريتكم
اون فيديو كيفاش تنقيو صباعانكم من لي لا بو مورت ولا لي كوتيكول. الوغ هوب هوب فوالا. منساوش اننا غنعاودو اون دوزيام كوش باش تخرج لينا لا فرانش بارفيت. الوغ هاد الصباع تيجيني شويه صعيب حيت مكنبغيش نخسر الاخرين. فوالا نخليوها تنشف شويه ونعاودو لا دوزيام كوش. الوغ البنات دابا غادي نوريكم نكملو لا دوزيام كوش. نديرو لا دوزيام كوش من بعد ما نشفات لا بروميير و نوريكم كيفاش ديرو لي بيرل على الضفار ديالكم اون ديكوراسيون افيك دي بيرل. شتوها كيجيو زوينين. فوالا انا عارفه ان الفرانش صعيب الواحد يديرها لراسو مي افيك هذاك لو بانسو الرقيق تجي سهله. فوالا الوغ انا غادي ندير واحد لا ديكوراسيون بهاد لي بيرل. شتوهم كي كيجيو زوينين بحال ملصقه ضفار مصاوبين ديجا يعني ضفار مصبوغين. الوغ انا خديت هاد لي بيرل من علي اكسبريس. الوغ شفتوهم فيهم كاع لي فورم هادوما لي مولفه تندير. الوغ دونك فوالا نديرهم انا غير بنتاف. انا ماشي شي حاجه غاليه اللي زعما كي ني با على بورتي دو تو الموند. او كونترير يعني غادي ديري راسك اون تري بيل مانيكور. هذا خديته ب ميم با 20 درهم sur AliExpress. بالحق j'ai pas été livré rapidement. راكم عارفين AliExpress puisque quand vous commandez au Maroc ça prend du temps. Donc je l'avais commandé fin août وصلني بالضبط البارح.
البارح سيتي ان جودي، نو ان فوندردي، لا وصلني هو البارح، وصلني ان جودي. فوالا هوب، هاكي كتجي زوينه زعما اون تري بيل، دو تري بيل بيرل. انا تعجبوني فحال هاد لي ديكوراسيون في لا فرانش ولا في الصباغه، جيم بيان. نحاول نقادهم باش ما تجيش وحده فوق من وحده. توت فاصون من بعد غندير لابخي فيرني. الوغ انا اون جينيرال كندير صباع صباع لا. اليوم غنحاول ندير ديفيرونت ديكوراسيون. هذا هزيت بزاف ديال لي بيرل. Je vais essayer de faire autrement. Voilà, donc voilà, hop. هاد ما تمشي تخسري فلوس كان l'esthéticienne là. Vous pouvez facilement faire votre manicure chez vous avec les moyens que vous avez. هادشي ديال la décoration là, c'est juste un plus. Ça fait très joli mais ça reste un plus. اللي عنده يديرها، اللي ما عندوش يخلي juste la frange, ça reste très joli. Voilà. Alors je vais prendre d'autres formes. soit نخليها فحال هكا d'accord، soit نحاول نزيد une ولا deux perles في les autres angles، ناخد une dimension différente. دابا فحال هادو كبار نقدر نديرها هنا. vous voyez كتجي très jolie. نقدر ندير وحده هنا. فوالا، ونقدر ندير وحده كبيره في الصباع الكبير يعني في لو بوس. alors une grosse perle comme ça. ولا ناخدش انا كاع كبيره، ناخد شي وحده correct dans la forme est correct. فوالا، وغنديرها هنا. شفتو كي كتجي. ونزيد حداها دو بوتيت ولا دو موين باش ما تجيش لا ديفيرونس ديال لا فورم معيقه. الو فوالا. Et voilà. Regardez-moi ça. C'est hyper beau. كاين اللي غيجي هادشي trop chargé. كون الأذواق لا تناقش. أذواق لا تناقش. alors دابا غنديرو un peu ديال sèche vernis باش تشد لينا هاديك لا ديكوراسيون اللي درنا. هي نورمالمون راه شاده مي درتها فوق من الصباغه، mais je préfère ajouter un peu pour que ça soit brillant. alors
Je précise que je ne suis pas une professionnelle, c'est juste هواية ديالي, c'est un hobby chez moi. J'adore les décorations sur les ongles. J'ai jamais fait ça professionnellement parlant. C'est juste que c'est quelque chose que j'aime beaucoup. Voilà. Bon, je vais mettre encore un peu. Et on laisse sécher tranquillement. Voilà les filles, j'espère تكون عجبتكم la frange ديالي. Ma frange avec des faux ongles et des perles que j'ai commandé sur AliExpress. Dites-moi ce que vous en pensez et si ça vous intéresse, أنني ندير لكم d'autres vidéos باش تعلموا كيفاش ديروا la manicure ديالكم chez vous, في داركم, avec des produits pas chers, des décorations à la portée de tout le monde. Et n'hésitez pas à m'encourager, شجعوني, avec vos commentaires. Si vous avez des messages à me faire passer, n'hésitez pas à les écrire dans vos commentaires. Et de vous abonner à ma chaîne. Et de me laisser un petit j'aime, s'il vous plaît. Prenez bien soin de vous. À bientôt, Inch'Allah. Bye bye.